السلام عليكم. اليوم راح ندير معكم ناباج. هذايا الناباج راح نديرو به. راح كي شغل يرجع لكم في لي غاتو، يرجع الفاكهه كي نديروها فوق الغاتو نديروها يرجعها تبغي، يعني لا بريونس يزيدها في الغاتو تاعنا، كيما الباتيسري كيما بزاف صوالح، يعني لي تارتولات، يعني كي نجيو حنشبحو نزيدو لا بريونس في الفاكهه تاعنا على الغاتو. هنا واش راح نحتاجو، كاين يحبوا يديروه بالتفاح وكاين يديروه باللنجاس. اليوم انا حنديرو باللنجاس. عندي هنايا حبيبه تاع اللنجاس، حنخليهم كيما راهم هنايا. شللتهم، نحيت لهم هذيك ال هذه اللي تاعهم، بصح خليت لهم البذرات تاعهم كيما راكم تشوفوا لهنا. خليته بقشورو، تحبوا تنحولو قشورو، تحبوا تخلوه بقشورو، انا خليته بقشورو. عندي شويه ملي نقيته سي بور بدا يحمر لي كيما راكم تشوفوا لهنا. نخليه بقشورو، نخليه بالبذرات تاوعو، ما نقيهش، نحيهمش كيما راكم تشوفوا هكا. نقطعهم هنا راني قاسمته على زوج باش يبان لكم بلي ننجاس، ودوكا نزيد نقسمو على زوج باسكو رانا دوكا في المومون تاع النجاس. يعني ما خيرتش انا هذيك الحبه الشابه، خيرت هذوما الصغار، نصيبوه بزاف في المارشي هذا الصغار. الوغ علاه ما نديروهش كونفيتور منها. دوكا تشوفوا بلي حنديرو هذا كونفيتور، والماء تاعو حنديرو ناباج. قلت لكم بلي هذا صغير لا بليبار ما يحبوش ياكلوه، الوغ نديرو كونفيتور انايا. كونفيتور تحبوا تخليوه حبه كيما راهو هكايا، يعني مانيش تاعها، تخلوه حبه كيما راهو. تحبوا تقسموه اون دو كيما انا حنزيد نقسموه على 4. هنايا عندي قارص كيما هنايا، خيرت انا درت هذه الغونديل تاع القارص، راح نزيدها معاه كيما راكم تشوفوا لهنا. قلت لكم نزيد نقسمو، نزيد نقطعو، نزيد نقطعو. تحبوا تزيدوا تقطعو، تحبوا تدخلوا كيما راه. انا حنزيد نقطعو على 4 يولي كيما راكم تشوفوا لهنا. انا قطعته على 4، خليت فيه مازال حبات مازالت البذره فيه، خليته كيما راه. قسمته على 4. دونك نزيد معاه القارص، ونزيد معاه الماء كيفاش راح ندير حتى نغطي كامل النجاس تاعي كيما راكم تشوفوا هكا. اني غطيته كاع يتيك هذا النجاس، راهو مغطي. نزيدلو شويه، راهو مغطي النجاس تاعي هكا. نديرو دوكا على النار يطيب، قيس ما يغلي، قيس ما نشوف بلي الحبه تاع النجاس تاعي اي طابت كيما راكم تشوفوا هكايا. لازم نشوف الحبه تاع النجاس تاعي اي طابت باش نعرف بلي سي بون، لازم نطفي عليه. هنايا نشعلتلو، نخليه يطيب على غردون. راني زايدتلو انا على الغاز، نخليه يطيب على غردون وبعد نعاود ندير ليه. هذا الناباج على واش نحبوا نخدموه، باسكو يتباع في الزنقه، وثاني تحبي تخدميه نخدموه. انا لا بروميير فوا حنخدمو معكم، مرة نشريه، مي كي شفت بلي يتخدم الو حبيت نبارطاجيها معكم. هذه ليدي سيكو قالك بلي تاع الزنقه فيه لي برودوي شيميك ايتو، الوغ دي بريفيرونس تخدمي حاجه نقيه عندك في الدار، خير ما تكون في الزنقه ما تعرفيش واش كاين فيها. كيما راكم تشوفوا لهنا، بعد ما غلالي اللنجاس تاعي وشفتوا قسمت الحبه بالمغرف، لقيتها تتقسم فاسيلمون كيما راكم تشوفوا لهنايا. هاي وين مقسومه بعد ما قسمتها، معناها كي تنقسمني الحبه معناها اللنجاس تاعي راهو طابلي. كيما راكم تشوفوا هنايا راني راح دوكا نحي الماء اللي طاب فيه اللنجاس. يعني هنايا راح نعبر لكم شحال جاني يعني شحال راح باش نخدم النافاش تاعي. هنايا يعني درت بالصفايه باش يتصفى لي كامل البذره تاعو اللي تكون خرجت لي منه. الوغ نصفيه كيما راكم تشوفوا لهنايا، نصفيه كامل باش نحلي واش كاين فيه. هنايا راهو جاني قيس كاس تاع 240 غرام، يعني هذاك 240 مليلتر اللي مرة نقيس به، يعني كاتيك البيوت فيه هذا الكاس.
هنايا ها هو وين بعد ما صفيته جاني كاس غير شويه، يعني كل وحده والكونتيتي تاعها. يعني دوكا في العبر واش راح نديرو؟ عندي هاو هنايا عبر تاع العبر تاع الماء تاع اللنجاس اللي طابلي فيه، نزيد معاه باسكو حنزيد معاه هنايا الفلان راح نديرو. انايا هاد الناباج راح نديرو غاز، انا درت معاه الفلان. تحبوا نتوما ديروه غير بالماء تاع اللنجاس والسكر، نحيو الفلان على بها انا وديرو كاس تاع سكر. هنايا اني فرغت الماء هذاك درتو في الكاسرول، واني رايحه ندير له السكر. كيما راكم تشوفون هنا درت له السكر. اذا نحيتو الفلان ايوا الكاس تاع السكر. هنايا درت له انا غير مغرفه، درك غير على جهه كولور، غير مغرفه تاع الفلان باش يعطيها لي غاز غوت دو فريز. تحبوا تزيدوا معاه ثاني كليكستري كيما حبيتو. انا هنايا راني درتو نبقى نخلط. هاني هنايا بعد ما درت هذاك جاتني قليله الكميه، الوغ راح ندير 2 كيسان، يعني كاس تاع اللنجاس وزدت له كاس تاع ماء، و زدتهم هذوما باسكو جاني قليل، وثاني باش تجي كميه وافره. هنايا نخلط، يعني في لو تو كاع درت 2 كيسان تاع ماء مع 2 كيسان مع كاس ونص تاع السكر. سينون نتوما ديروا زوج باسكو انا راني درت الفلان. هنايا نكمل نخلط حتى يذوب لي كاع هذاك الفلان والسكر في الماء اللي راهو عندي. لازم يذوبوا كاع تيكا باش نديرو يغلي لي ويطيب لي. كي تكونوا تخلطوا هكا، كاين بزاف اللي يخلطوا بالمغرفه تاع المغرفه، مش تاع دو بريفيرونس تخلطي بالمغرفه تاع العود باسكو راح تخلطي بزاف. المغرفه تاع العود ولا سيليكون بصح ما طيبيش بها باسكو مش مليحه وتطيب بها. هنايا بعد ما تخلط لي راني نشوف لي ما كانش السكر والفلان نديرو على النار. هنايا بعد ما درتو على النار نخليه يطيب حتى يبقى يغلي. خليه كيما راكم تشوفوا هكا يطيب. نبقى نحرك حتى يطيب لي، يعني ما تغفليش عليه بزاف، مي خليه يطيب. هنايا بعد ما بدا يغلي لي كيما راكم تشوفوا هنايا غلالي، ونشوف دوكا كي يبدا يعقد لي كيما هكا. نسيي دوكا بالمغرف راني نديرها لكم هكايا باش تبان لكم باللي الهبطه تاعو تكون ثقيله. هاهي الاخرانيه ثقيله تكون، معناها راهو شد روحو وراهو واجد باش نخدم به. نزيد له على الغاز ونطفي. قلت لكم نزيد له على الغاز نطفي، وهكا راهو واجد معايا النباش تاعي. كي بقى لي حنديرو كونفيتور، ماشي حنرميه، انا حنديرو كونفيتور. بعد ما طيبتو كيما شفتو في لا فيديو اللي فاتت، بعد ما طيبتو بقشورو بالحب تاعو بالنواه تاعو. هنايا بعد ما عاودت نقيتو خليتو برد، ومن بعد نقيتو. تحبوا تنحولو تحبوا تنحولو القشره تاعو، تحبوا لا انا هنا خليتها له. ودوكا راح نطيبو. هنايا عندي كاس تاع سكر، نزيد عليه، نزيد معاه قارص، نزيد معاه كاس تاع ماء، ونزيد كاس واحد اخر ماء، يعني 2 كيسان ماء. 2 كيسان ماء نزيدهم مع كاس سكر. درت الكاس الاول، دوكا حنزيد الكاس الثاني. نخليه يبدا شويه قسم ما يسخن لي الماء. من بعد ندير معاه السفرج اللي عندي، الانجاص اللي عندي. كما راكم تشوفوا لهنا خليته برد لي او بدا يشد في روحه صح هكا. شوفوا اليوم معايا. دوكا حنديرو في الباطا. انا البيض اللي حبيتوها انا عندي تاع المايونيز حندير فيها ونخليه
في الفريجيدير باش يجمد لي. كي يجمد لي نوريلكم النتيجه. وهنايا كما راكم تشوفوا صح تصيبوا هكا من بعد كي يجمد نحكيو عليه. هنايا كما راكم تشوفوا راه برد لي. دونك نديرو في البلاره، دو بريفيرونس ديروها في تاع الدجاج خير تاع النيلون. وقبل ما ننسى الريحه الله يبارك، يعني ريحه تشهي لو راهي كاينه لهنا. هنايا بدا يسخن لي الماء تاعي، ندير السفرجل تاعي ونخليه يطيب، نخليه زايد ونخليه يطيب. عاونا باج وجد لي كما راكم تشوفوا راهو شاد روحو بزاف، يعني بعد ما كان سايل دوكا شد روحو بعد ما خليته في الثلاجه، وسورتو كي بات لك يبان لك بزاف. هاي وين كيفاش راهو شاد روحو. خير ملي نشروه من الزنقه. نتمنى لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش اذا عجبتكم ديروا لايك، اشتركوا في القناه تاعي، ياتكم كل جديد. سلام.